بصوا يا جماعه دلوقتي بنعمل لحاف اللي هو البيبي نست دوت الكورس اللي احنا قلنا عليه. هنبدا كده، معايا قماشتين، معايا قماشه ساده ومعايا قماشه منقوش، هنعمله على الاثنين. خدنا اول حاجه كده متر ونص، طبعا ده متن على 2 يعني 75 سم في متر ونص. تمام. بس القماش معايا كده عشان القماشه فيها وربه. تمام. ماشي كده خالص عشان الشكل. الجروف الجروف عادي عادي اللي يطلع مش هنكمل كده لحد الجزء ده مش واصل لحد. تمام. عادي. كده قصينا متر ونص في متر ونص عشان نبدأ ناخد الدوران بتاعنا. ننزل بس كده نقص ما شاء الله غلط. وبعد كده هنساوي بس كده. الشكل التاني اهو قصينا متر ونص برضو في متر ونص. تمام كده. كده قصينا برضو متر ونص في متر ونص. احنا كده يا جماعه هنطبق القماش كده على 4 اللونين كده. تمام. اهو. وهبدا احط الاثنين على بعض بالظبط، يعني الاتجاه المفتوح مع الاتجاه المفتوح والاتجاه المقفول مع الاتجاه المقفول عشان اقص بالظبط. واي حاجه ورا كل ده هيطلع بره. لسه هاخد الدوران. كل الاجزاء اللي بره دي كلها هتطلع معايا. هثبت بس القماش كده وهرجع لكم تاني وانا ايه انا باخد كده. انا عملت كل واحده متطبقه على 4 اهو اللونين. هبدا كده اثبت ايدي هنا وهبدا كده لو انا مش لاقي حد يمسك معايا كده. تمام كده. بوصل كده الدورانات كلها ببعض. اللي انا خدتها الدوران اللي انا خدته كده بوصله كله ببعضه. اهو. تمام. وهبدأ اقص الدوران. طبعا دوت انا عشان السرير عايزاه مدور لازم يجي معايا مظبوط. واحده واحده كده. القماش عشان تقيل ما شاء الله تركي يعني. وهوريكم الدنيا بعد كده تطلعي ازاي. اهو.
تمام كده. هبدأ بقى اشتغل على حاجة واحدة بس، طبعا هشيل ده عشان خاطر ما اعلمش عليه كتير بالمارك. هبدأ اشتغل على دوت، وكله كده كده ايه هيروح في المارك يعني. تمام. هبدأ كده اطبق تاني معايا كده عشان بس اسهل على نفسي شوية كده، خلي شغلي كله مظبوط. واهم حاجة ما تجيش تمسكي قماشة مكسرة كده وتقولي انا هعمل ايه، هشتغل على القماش المتكسر ده، مستحيل. بصوا كده انا هوصل لحد 40 سنتي، ادي ال 40 سنتي. وهبدأ برضو اوصل، طبعا المربع بيبقى اسهل من كده بكتير. اوصل كده ببعضه، يبقى انا كده ايه تمام. وبعديها هقول حوالي 22 سنتي دي الجناب بتاعتي. طيب انا عندي 22 سنتي وعندي 2 سنتي تاني اللي انا هدكك فيهم القماش، وعندي ده. طيب انا هخليها بدل 22 سنتي هخليها 42 سنتي، 24 سنتي، يعني هزودها شويه يبقى الجناب اعلى شويه تبقى حلوه برضه. ادي ال 24 سنتي اهي، افضل ماشيه واحده واحده عندي ال 24 سنتي عشان برضو يديني نفس الدوران. تمام، واحده واحده كده بالتفصيل تعرفي كل حاجه. طبعا الجناب دي برضو انت تتحكمي فيها، ممكن عايزاها 25 سنتي، عايزاها 26 سنتي، براحتك. بس احنا عاملين مقاس كبير جدا فمش مستاهله ان احنا نعمل تاني. نرجع نعلم، يعني دي اللي احنا بنعمله ده اهم حاجه دلوقتي. العلامات دي لازم تبقى صح معايا. تمام. انا بتقل عليها ليه؟ عشان خاطر انا هعوزها بعد كده. هسيب هنا الطبيعي ان انا اسيب ايه 2 سنتي بس. لو حاسه ان المكان هيبقى ضيق معايا وهيبقى رخم وكده، يعني 2 سنتي اهي هتبقى المكان كويس، يبقى خليها 2 سنتي. طب لا انا عايزه اوسع شويه عشان ما ازهقش، بالكتير 3 سنتي، ادي ال 3 سنتي. ممكن اكبر، ممكن عادي، بس دي اللي هتخش فيها المجرى بتاعت الرباط، فمش مستاهله ان انت تعمليها كبيره يعني عشان متبقاش بايخه. فانت 3 سنتي دي كويسه، هي 2 او 3 سنتي. تمام. هناخد برضو العلامات كلها ونعلم عليها وبعد كده نكمل برضو الايه الفيديو معانا. عشان وطي الصوت يا ربنا بسرعه بسرعه، وطي كده تفهميني. ايوه تمام. بس حضرتك كده صح؟ ماشي اهو. هنكمل كده الدوران بتاعنا. وهوصل برضو تمام. هنا نفس الطريقة برضو هنحط ايدينا هنا كده، وده برضو نفس الطريقة. عشان ما نتلخبطش.
هنعمل ده كويس قوي ونطبعه بقى على النص التاني على بعض، عشان مش هينفع ايه نمشي تاني كده التاني ده. بصوا يا جماعه احنا هناخد كده، احنا قلنا تحت 80 سم، انا هبدا كده اخد 82 اهو. شايفه المقاس معايا مظبوط؟ شايفه مدور ليه؟ انا هبص كده كده مدور، بس بناخد المقاس نفسه. طب انا كده بقص قد ايه؟ كده 80 سم قد الدايره اللي في النص. تمام. انا لو عايزه طبقتين فوق بعض هعمل واحده تاني، بص واحده تاني. فانا عشان ما ابوظش الدنيا هدخل الرول كده، هعمل كده واقص تاني. عايزه 3 طبقات هقص تاني براحتي. تمام كده. انا باصه ان ال 80 هعرف اخرج منهم الدوران 80. ايوه هنقيسها دلوقتي قدام بعضينا كده زي الشاطرين. هاجي كده لو انا طبق دي كده هنقول النص بتاعها كام بالظبط. ماشي هنا بالظبط كده هحط هنا كده وابدا اخد دوران كده، ابدا الف عشان يديني الدايره بتاعتي. تمام كده. ايوه انا هثبت دي كده. طب انت كده هناخد 40 بالمقص. طيب انا هاجي هنا اقول لك هديها كده، خليكي بس كده اثبتي معايا شويه، معلش ايوه عشان انت غرستيها فنزلتي تحت شويه. حطي بقى اغرزي هنا. ايوه امشي كده. انا باخد واخده كده الاتنين مع بعض. زي ما انت ثابته على الموقف. عشان نعمل الاتنين مع بعض فرخمه شويه بس ايه بننجز.
تاخدي بيها؟ خلاص عشان هي لا، استني حطيها كده. هو كان في حد بيرن وانا كلسنت على فكرة. سيري عشان اكيد دول الناس بيهزروا وعايزين يجوا يحضروا. أكبر. المهم الفيديو شغال مكمل، ما تردش على حد. دول خليهم لو عدناهم احتياط زيادة، لو الحشو اللي في الجناب محتاج عايز ده تاني فردها الأول؟ ماشي ماشي. هنبدأ بقى نحط التانية تحت، نحط دي فوقيها في النص بالظبط، نحاول نوصلها ونحط دي فوقيها ونبدأ ندبس الاتنين في بعض عشان لما نيجي نعملها على الايه؟ على المكنة. بس قبل ما نعمل كده لازم نطبق دي 8. ما ينفعش كنا نخيط وبعد كده مثلا تطبقي الرول كده وتدخليه من حته صغيره؟ لا. طب وليه؟ انا اخلي الرول زي ما هو كده واضغط عليه من الجناب واقفل تنظيف على طول، يبقى الشغل نظيف. فاهمه قصدي؟ وبعد كده لسه بقى لازم اطبق ليه؟ طبقي كده، ولازم اكوي عشان الخطوط بتاعه المكوى هي دي اللي هعلم عليها الجناب. خطوط المكوى هي دي اللي هعلم عليها ايه؟ الجناب. طب انا افضل في البتاع ده؟ خليكي زي ما انتي ستوب، زي ما انتي مستويه. مش طبيعي، انا مش شغاله. ايه؟ انا بصور. بصوا يا جماعه، احنا طبقنا كده الدوران، طبقناه كده على 8 وبنكوي كده عشان انا عايزه الحظ ده كده التانية دي تبقى باينه. بنكويها كده كويس قوي عشان ده انا هحتاجه بعد كده. اهم حاجه الخطوات دي مهمه جدا، ومفيش واحده تيجي تقول لي انا هخطط كده من نفسي. لا، مفيش الكلام ده. اكوي، هتعملي علامات هنا هتبان. هي ناحيه واحده هتعمليها، مش شرط تعملي الاثنين، مش شرط تعملي الاثنين. الخطوط دي انا عايزاها، الخطوط دي مهمه جدا، انا بكوي علشانها. طيب علشانها هنعمل ايه بقى؟ عشان كده ده امسكي يا انسه، هنفتح كده. بصوا شايفين الخطوط دي؟ لا، انا عايزاها هنا بس. الخطوط اللي انا كويتها دي انا عايزاها هنا بس، في الجزء ده، محتاجاها في الجزء ده. ايوه، عشان دولت اللي ايه. خلاص هو كده مش هيبقى تشريح كبير؟ انت لسه لما يتحشي هيتنفخ هيصغر. ما ينفعش
ينفعش تعملي اكتر من 8. زي التاني فين؟ المكوة مهمة في الحتة دي جدا. تمام كده. تمام كده انا ايه خططت كده الاجزاء دي كده عشان خاطر ديت اللي انا هخيطها بعد ما اعمل الرول. طيب هنجيب الرول للبامبا. هاتي القماشه البامبا. افردي كده دي. بصوا كده يا جماعه انا عملت الرول كده طبقتين. ممكن يتعمل طبقه واحده وممكن يتعمل طبقتين. احنا عملناه طبقتين اهو وحطيناه في النص بالظبط. وهنحط القماشه اللي هي المنقوشه اللي احنا علمناها اللي هيبدا عليها المقاسات هتبدا عليها بالظبط. نحط كده على نفس ايه كده. هنحط نوصل بقى ايوه كده. كده كله ايه بيتوصل اهو كده كله مع بعض. هاتي كده شويه بحيث هنبدا هنا نحط كده ايه دبابيس. يعني نحط كده عشان لما اجي اخيط بنثبت عشان مفيش قماشه تبقى راحه وقماشه تبقى جايه. تمام فلازم بنثبت بالايه بالدبابيس. طب وانا الكورنيشه هتقصي دي تعمليها ولا منها فيه؟ هو والله هيديكي برنيش منه فيه هنشوفه دلوقتي. بثبت عشان لما اقعد على المكنه تبقى الدنيا ايه سهله معايا. الارتفاع بتاعه حلو قوي عالي. ممكن بقى اعمل ايه؟ اعمل علامات كده عشان طبعا احنا ما بنسيبوش كده. بنعمل احنا بقى يدوي كده هنا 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 كده. وبنعمل علامه كده في النص هنا عشان دي نعملها على ايدينا لما ايه؟ لما نخلص. الاربع علامات دي واللي في النص فبيبقى مدي شكل كده. ما بتبقى كل ناحيه كده بيبقى مدي شكل حلو. نمسك كده. هناخد بقى الخياطه اول حاجه هنعملها. هناخد الدوران ده وهنبدا نخيط الخطوط دي ما عدا هنا عشان ده هيعدي منها الايه المجرى. فكل دي كده هتتقفل. يعني هنقفل دي الاول بعد كده هنقفل نقفل دي الخطوط دي لحد هنا والخطوط دي اه. ودي لا دي المجرى. طب دي خلاص لحد هنا بس. خيط دي تمام. نشغل كده المكنه. كده ناخد الدوران كله كده وبعد كده ايه اهو الدوران وبعد كده هرجع لكم تاني. تمام نكمل طبعا في الاخر. لا ما تشديش بالمقص.
طبعا هننضف كل الحاجات دي. دلوقتي هنبدا نحشي واحده واحده الحاجات دي، هنبدا نحشيهم الفايبر اللي هو الايه العادي اللي هو بتاع المخدات يعني مش الرول. هنشوفه دلوقتي واحنا بنحشي. بصوا يا جماعه هنمسك كده كل واحده ايه ناحيه كده، وهنبدا نحشي كده، وهنحاول نخلي ايه كله زي بعضيه يعني ايه، عشان لما نحشي كده يبقى كله زي بعض، بحيث لما نقفله كده يبقى الدنيا تمام. اهو ونظبط الحشو بتاعنا وندخله في الجنب كده يبقى حلو، ما تبقاش حاجه عاليه قوي وحاجه واطيه. لا ما تنسيش قوي زياده عن اللزوم. أنا حطيت بقى هي عاليه ماشي اهو. حضرتك ظبطي. ماشي اهو نظبط كله مع بعض كده. لا لسه هنكمل، هنعمل كله وبعد كده ايه اللي ناقص نعمل كده. احنا ايه بنحشي اهو، بصوا بنحشي الجنب اهو تمام. هنبدا بقى نظبط عشان خاطر ايه، واهم حاجه عندي الاركان دي ما تبقاش فاضيه، يبقى كلها بحيث لما اعمل كده تبقى الدنيا كلها مليانه كده عندي، تبقى شكلها حلو، ما يبقاش في اركان فاضي. فاحنا نظبط كده حاجه حاجه، وابدا اثبت، وقبل ما اثبت اشوف الحتت الفاضيه اثبت عليها تمام. بصوا احنا كده ايه بنثبت اهي، بنظبط كده اهو، بنثبت عشان نمشي ايه، نمشي على المكنه كده والدنيا بتاعتنا. هبدا بقى كله اثبته بالشكل ده كده تمام. اهو اشوف الحتت الفاضيه، الحتت اللي جوه هبدا كده تمام. هنكمل بقى كله كده بالدبابيس، وهنوريكم ازاي واحنا بنقفله على المكنه كده. احنا عملنا كده، حشينا من الجنب كده وقفلنا كده بالدبابيس عشان ايه نمشي على الخطوط دي كده. هنمشي على الخطوط دي وبعد كده ايه هنقفل على الخطوط، وبعد كده نقفل على الخط اللي بعده. احنا عاملين هنا خطين، هنمشي على الخطوط دي اللي مع الدبابيس، وبعد كده الجزء ده اللي هنمشي عليه، ويبقى هنا هنحط الايه الرباط اللي هيتشد، وهنا هنقوم مقفلين الاتنين في بعض او نحط لهم بايه. هنقفلهم دلوقتي على ايه، على المكنه. كده احنا بن ايه نقلع الخط ده، ندخل الفايبر جوه، هنكمل بقى الاجزاء دي كلها. احنا بنقفل اهو، هنكمل كل ده كده حواليه، وبعد كده نرجع تاني في الايه عيد. بنعمل الجزء التاني اهو يا جماعه، اللي بيتعمل فيه الرباط اللي هو ده يتحط كده الرباط، وبعد كده لسه هنقفل الجزء الاخير تمام. ده الحزام اهو هنعمل
خلاص، ومن هنا من الطروف هنا هنتنيه، وبعد كده في الاخر خالص هنشوف شكله.